أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة في الله، إن الله تعالى هو أحكم الحاكمين، وهو أرحم بعباده من جميع العالمين. حرم الظلم على نفسه وجعله بين عباده محرما، وتبعد الظالمين بالعقاب الأليم في الدنيا والعذاب الشديد في الآخرة. قال تعالى: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. وقال في موضع آخر: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. وحذر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من الظلم ومغبته وعواقبه. قال عليه الصلاة والسلام: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. أيها الإخوة المؤمنون، ما أعظم الإسلام دين الحق والعدالة ودين المساواة والإنصاف. إنه الدين الذي يمقت الظلم ويكره العدوان، ويأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يبين لنا في هذا الحديث النبوي الراعي عاقبة الظلم ومصير الظالمين. إنه مصير مشؤوم، لأنه يكون يوم القيامة ظلاما دامسا يحل بصاحبه فلا يرى طريقه ولا يعرف كيف يمضي ولا أين يسير. وبهذا التعبير الموجز عن مصير الظالمين ينفر الرسول الكريم من الظلم بجميع أنواعه وظروفه، ويحذر من عاقبته التي هي أسوأ عاقبة. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. وليس هذا فحسب، بل إن الظالم سينتقم الله منه في الدنيا قبل الآخرة. فإذا تأخر عنه العذاب فليس ذلك بإهمال من الله جل وعلا، بل إنه زيادة في عذابه لأنه استدراج له. أكتفي أيها السادة بهذه الكلمة الوجيزة، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه ويدفع عنا كل بلاء. وصلى الله على والسلام عليكم ورحمة الله.